والشريك والشريك اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. صل على محمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن. آمين. وزين أخلاقنا بالقرآن. آمين. ونجنا من النار بالقرآن. آمين. وادخلنا في الجنة بالقرآن. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. آمين. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. آمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. آمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. آمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. وأوكي يلا تسمى بسام والدي يلا فحرشة المتاجر عزومتي. آمين. يلا سنة الشرعي مقصودنا فزولتي يلا فتعايف ولي. آمين. يلا تسمى الوجيب من دوني ولي يلا أخبر درباك لبني منزولك. آمين. يلا تكون باكي وجوب والدي يلا ديني والتوفيق والنصير. آمين. يلا تسمى بسام والدي يشتغل من القرآن ختمنا وتسمى ربنا ورزقنا والصلاة نوافل وكلنا تكون بيننا المخبر درباك لبني منزولك. آمين. يلا تسمى بسام من الوجيب كتاب تناسي زماني زانت الله برزق لكل ما اعتقاد مخبر درباك لبني منزولك. آمين. باعتقاد السنة صاحبنا حضور الباب عليه الصلاة والسلام حديث النبي الكريم يا الله كل طاعتنا صوابنا ونصيب آمين. يا الله تسمى بسام سشرعي حاجات الدنيا يا الله مبادئ بهترين بياشت الأخاطر يا الله كل خشبية حاجات لك. آمين. يا الله تسمى مسلمنا ومشهد يا الله مغفرة نسيبك. آمين. يا الله تبارك بسام ومشهد في زمانتنا وعلماتنا يا الله مقبول مغفرة نسيبك. آمين. يا الله تسمى مسلمنا بعد الإسلام بنعم ومتلك بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله بتقول ذلك مثل سيد المسيح. آمين. ولجنة تكون بسام مقبول معنا من ظاهرة معنا ومسلوبة معنا من دار البر معنا نور تسمى بمعنا القرآن معزول معنا تسمى بسام بمعنا من زمانة الأرض وشمال الله برزق جل وعلا سيد المسيح. آمين. يا الله نقول عمر مسلمنا بمعنا ومحبوب صادق. آمين. يا الله تسمى بسام من الجماعة محبوب جميع الزمانة الله برزق جل آمين. الله برزق الذي بهترين ذاتي ومسيرك. آمين. يا الله تسمى بسام إسراف يا الله قلمه يا الله برزق البدار ومسيرك. آمين. يا الله سلسل العمر مسلمة من الرجل صادق. آمين. يا الله سلسل الخشوع الذين سيرك. آمين. يا الله زنقوم حجبة الجبال سيرك. آمين. يا الله زنتكلم وقتك اجبل الدنيا مع القراجيم. يا الله زمين بجبل اعتداء المجارين صادق. آمين. اللهم اجعل الآخرة آمنة. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. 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 صلى الله عليه وسلم.